هاي بيوتيز، معاكم ميفن سسترز. إذا كنتي مشاهدة جديدة لا تنسين تشتركين في القناة وتفعلين جرس التنبيه بحيث يوصلك كل فيديواتنا الجديدة. الفيديو اليوم راح أصمم معكم دفتر البوليت جورنال لشهر مارس. السنة هذه راح أستعمل هذا الدفتر من DHL، وصل لنا هدية. فبصراحة هذا الدفتر كان موجود عندي في الدولاب ولا استعملته تقريبا أكثر من سنة، فقررت هذه السنة أستعمل هذا الدفتر. فاليوم راح يكون أول شهر اللي راح أحطه في الدفتر. هنا شلت الأشياء المكتوب عليها DHL والتواريخ القديمة وخليتها كذا صفحات كذا فاضية، وماخذة إلهامي لهذا الشهر من قناة. تصميمها مرة شدني وأحس إنه سهل، الأشياء اللي مستعملتها كذا أشياء موجودة في البيت. هنا الأشياء اللي راح نستعملها، راح نستعمل هذه الأقلام، والحلو فيه إنه خطه رفيع، وهنا مثل الواشي تيب بس ورق. وراح أستعمل لصقات شفافة ولونها أسود، استيكرات، صور من مجلات وكتب قديمة. وهنا راح أستعمل قرطاس للهدايا كذا لونه أبيض شفاف، وراح أستعمل غلاف.
وكذا صار شكله في النهاية. فهذه السنة اتعمدت إني أغير في التصميم، في تصميم الشهور، وحابته يكون كذا يعني فيه له أشياء غير عن السنة اللي راحت 2018. فإن شاء الله كل شهر راح يكون غير، فكذا راح أتحمس أكثر إني أخطط للشهور اللي بعدها. وراح نترك لكم في صندوق الوصف الفيديوات اللي سويناها قبل عن البوليت جورنال. إن شاء الله عجبكم فيديو اليوم، لا تنسون لايك إذا حبيتوه، وتدعمونا بالاشتراك في القناة، ونتمنى لكم يوم سعيد. You have to be your biggest fan, and when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that, because you don't know who you're going to be, who you're going to be, who you're going to be.